صاحب الغارات أبو إسحاق إبراهيم بن محمد بن هلال الثقفي الكوفي رحمة الله عليه. هذا كان من علماء القرن الثالث. كان قد ألف كتابا خاصا اسمه المعرفة في المثالب والمناقب. حشى كتابه بعشرات المثالب والمطاعن في أبي بكر وعمر وعثمان، بالإضافة إلى مناقب أهل البيت عليهم السلام. المعرفة في المثالب والمناقب، الكتاب مقسم إلى قسمين: مثالب ومناقب. وكأنه يقول أن ها هنا ركنان في الإسلام: براء وولاء. عندما ألف هذا الرجل الجليل كتابه في الكوفة، جاءه زعماؤها الشيعة ونصحوه بأن يترك هذا الكتاب ولا يخرجه ولا يحدث به. لماذا؟ لأنه كتاب خطير فيه مطاعن في رموز القول. فقال لهم متحديا: أي البلاد أبعد من الشيعة؟ أي بلدة مملوءة بالنواصب والمخالفين وليس فيها من الشيعة أحد يذكر؟ أي بلدة هذه؟ فقالوا له: أصفهان. أصفهان معروفة، كانت آنذاك بالفعل بلدة ناصبية بامتياز. هل تعلمون ماذا صنع هذا الرجل؟ حلف، أقسم وقال: والله لا أروي هذا الكتاب ولا أحدث به إلا في أصفهان. أتحدى الواقع، أغير الواقع. أصفهان ناصبية، أذهب إلى أصفهان وأحدث بهذا الكتاب. وبالفعل سافر هذا الرجل العظيم إلى أصفهان وحدث بكتابه هناك رغم المخاطر، فزرع بذرة التشيع في أصفهان التي هي اليوم ببركات جهوده وجهود أمثاله صارت أصفهان قلعة رافضية بامتياز.